حكايتي مع بسمة فرحات، قناة الحكايات الواقعية، الروايات والقصص العاطفية. شاركوها معنا ناس وثقوا فينا وحبوا أنهم يشوفوها على شكل قصص مصورة. كنتمنى أن القصص نال إعجابكم ونالها ترضيكم. ما تنسوش دعموا القناة باللايك، بالاشتراك وبالبارتاج، ودمتم في أمان الله وحفظه. شكرا على المتابعة. نهار عرفت خويا كيبغيها وناوي يتزوجها انسحبت. شفتها قبل منه غير بالصدفة ملي كنت كنسوق الطاكسي. ركبت معايا هي وامها وشي حد من عائلتها، كان باين فيها المرض ولكن ما كانش مانع لون عينها يبان ويسحرني من اول لحظة. الطريق كلها وانا ساهي فيها. سبحان الخالق اللي صورها بهذا الجمال. لبسها كان طويل ودايره فولار على شعرها. من تماك وعجبت بها. ملي وقفنا في اول محطة ديال النزول ما نزلتش عيني عليها. كانت كتبان كبيرة غير على عمرها، ولكن من عرفت بلي خويا الكبير زكريا حط عينه عليها انسحبت. ولكن صورتها ما بغاش تنسى لي من بالي، وهذا ما كيعنيش بلا بغيتها، ولكن حسيت باعجاب قوي من جهتها وحاولت ننساه. ومع الوقت ما بغاش يتنسى ليا بسهوله، او بالاحرى ما تنساش غير تفنتو في قلبي حتى تجي شي وحده وتنسيني فيه. من ورا زواج خويا بها ومجيء ديالي انا الخارج ما عاودتش هبطت برا. بصراحه كنت خايف لا المشاعر ديال الاعجاب تولد من جهتها ونولي نشوف فيه حاجه حرام عليا ونسمى غدرة خويا. بعدت ولكن قلبي غير ما كان كيقرب، وعاد عقلي ما يزيد يفكر فيها. قبل زواجي بها حاولت من جديد نكتم هذا الاعجاب وما نحاولش حتى نشوف فيها، حيت كتبقى امانه ديال خويا. وافقت على موضوع الزواج من مره اخرى غير باش نقدر نقنع نفسي بلي هي مجرد امانه وخاص نحميها. ولكن قلبي حن، واخا حن في ايام القليله اللي بقات لي في المغرب حسيت براسي راجع للغربه. هاد المره ماشي غير الاعجاب اللي في قلبي ليها، هاد المره عاز معاه حاجه اخرى عكس الاول. كنت باغي غير نمشي قبل نشوف خويا، نمشي نخطبها ما كرهتش ما نتفرقش عليها ونبقى معاها ونديها معايا كل شي فكرت فيه. ومن هنا استنتجت باللي هذا ماشي مجرد اعجاب، هذا الحب اللي في قلبي جهة غزلان. وانا في الغربه كنحسب الليالي امتى تسالي هاد 6 شهور خلاص باش نرجع ليها ونرجع نغرق في عينيها. والاهم لون شعرها الكحل اللي عمري شفت بحاله. شهر وانا تنحاول نتكلم معها غير باش نشوف، ولكن والو. ست غزلان قطع الموضوع، يمكن محلفها فيا حتى نجي. الايام كتمر نفس الروتين كنعيشو كل يوم، غير ولادي والدار، وكنهضر مع يحيى بلا كاميرا. والعجوزه تنسمعها يوميا تتنغز وكتغوت بالجهد وكتبعني عليا، ولكن انا دايره عين ما شافت ودن ما سمعت، وعاطيها ماشي غير ندخل ومخليها دير اللي بغات حتى يهديها الله. قلبي بدا كيتعلق، بدات الفرحه كتدخل ليه، اهتمام يحيى ولو من بعيد خلاني نتعلق بيه لدرجه وليت عارفه معاش كيعيط ومعاش يكون داخل الواتساب. وكنعيش مرحله ما عمري توقعت نعيشها شي نهار من حياتي. قلبي تيضرب بزاف ملي كنهضر معاه ولا ملي تيقول لي توحشتك، وكنحس بالدغدغه كتسري في ذاتي. عارفه راسي بلي كنحس بشي حاجه من جهه يحيى، ماشي ولف كيف كنت كنحس مع زكريا، شي حاجه اللي مختلفه. ما عرفت واش حب ولا عشق، حيت عمرني جربت. يمكن اللي خبير يعرف حالتي بمجرد نظره، وانا ما قادراش نميز نوع احساسي. موعد رجوع يحيى كيقرب. نظفت الدار مزيان ودرت لامط جداد وبدلت بزاف د الحوايج، عطاو نظره جديده للدار. اليوم وصل حيت البارح بالليل نزل في طنجة مع جا عبر الباخرة، وحيت مدخل معاه السيارة من تماك، ولكن ما مدونهاش وغيدوز بها مدة ويرجعها. كيف شرح ليا الخدمة ديالو مرخوفة ويقدر يخدم غير من الحاسب، ولكن على حسب الوراق خاص يبقى يمشي ويجي. جبت ليه نحتاج باش نوجد ليه الأكلة اللي قال تعجبو، دجاج معمر بالشعرية الصينية والخضرة مبخرة. وجدت وقديت شلاطة والدسر والعصير، ومحد الوقت كيقرب وقلبي كتزاد الدقة ديالو باغي غير امتى نشوفو. كنحس بداتي بدات
كتسخن عليا والتوتر غلب عليا. اما فمي طيبته بالعطار. الحشمه رجعات وخا تنقول لا نحيدها وتنحاول نبدا حياة جديدة ونتقبل باللي هذا قدري. كل مرة كنطلب النافذة وكنشوف واش وصل، حتى كتبان ليا سيارة كحلة نوع مرسيدس داخلة باقا جديدة وفيها بلاكة ديال برا. ما قدرتش مازال نبقى كنطل. اما عند يحيى نفس الاحساس كيحس بيه بحال مراهق حب شي بنت غير من مواقع التواصل الاجتماعي. اول مرة يشوفها كان جايب طوموبيل عامرة حوايج وهدايا. دخل عند الام ديالو هي الاولى، ما خلى لا ما جاب ليها، وعيالات خوتو وباه وتفكر كل شي الصغار والكبار. برك معاهم شويه وشرب معاهم اتاي. وكلتهم كل مره كتنوض دير براسها باغا تجيب شي حاجه ودوز من حدا الطوموبيل وتبرقق وتشوف شنو جايب فيها. ساعه الدجاج كان فيمي وما بان ليها والو، بغات تفقس وتموت. يحيى يلا نخليكم طلع نشوف الدراري وعلى رضا وغفران. كلتهم بالتمسكين وجلس معانا وليدي يلا جيتي وانا بقى ما شبعت منك وقلعت منك الشوق مالك مزروب. يحيى اكثر من ساعه وانا معاك وانا مازال معاك فين غنمشي، راه غير لداري الفوق. كلتهم وغير جلسه وليدي معانا احنا نحطوا العشاء يلا هما احنا زعما دايرينو بحسابك تخليه تمشي. يحيى دار الخاطر لمو ما بغاش يخليها مفقوعه عليه من اول نهار جا وهي كتغمس في ريحان نقص البوطه وتخليه يطيب على نهار مهيله كيف هو. كيف قلب يحيى اللي الشوق غلبو ولا باغي غير يشوفها خلاص. هز التليفون كيصيفط ليها في ميساجات هبطي عندي غزلان على فينك انت نهبط عندك. يحيى زعما ما عرفتيش فين انا لتحت عند امي ما بقيتش قاد نصبر يلا هبطي انتي والدراري. غزلان وصبرتي 6 شهور غير صبر دابا تتشبع منك امك. يحيى عندي بزاف د الكلام باغي نقولو ليك بغيت غير امتى نشوفك. قلتهم يحيى وليدي حط داك التليفون وتحسس معايا شويه راني موحشك الحبيب ديالي يلا حط التليفون. حط التليفون وعطى الخاطر الام ديالو وخلاها على خاطرها واخا بقى باغا تعرف اش في الطوموبيل ولكن ما تقدش تقول ليه والو وتحط داك العشاء. يحيى دار غير الصواب اما جهمية الدرب ما قدرش عليه بزز باش تفك من كلتهم اللي مقابله. تعالى بس هنا وليدي تعالى حل الكراج خد سوارت من عند با حيت كان مخلي له الضوبل ودخل الطوموبيل وهز من داكشي اللي جايب ليهم حتى هما وطلع للدار خطوات في الدروج حل الباب قسقيل حيت اصلا مشى الحال عرف باللي الولاد يكونوا نعسوا. اما غزلان من دخل عند الام ديالو وهي كتسنى فيه عشات الدراري ونحساتهم ولبسات بيجامه جديده وشطات شعرها حشمت تخليه بلا فولار ودارتو عليه غير مبعثر وتطرف منها من هنا وتقدم من هنا حتى سمعات باب الكراج تحل. بكثرة الحشمه والتوتر اللي سيطر عليها مشات لبيتها وتخشات في الفراش ودارت براسها نعسات. دخل يحيى تيقلب عليها بعينيه حل البيت اللي كان تينعس فيه في الاول. قال ولادنا حاسين فيه وحدهم باسهم وغداهم وخرج. مشى للبيت الاخر حل الباب شويه بحد الباب كيتحل بحد غزلان كتصير على عينيها وجهها كيتزنق. شعل الضوء اللي كان طافي بانت ليه ناعسه وعاطيه بالظهر. قرب منها ودار جهة وجهها غير شافو دار ضحكه بزاويه فمو عرفها فايقه من خلال عينيها. تحدر على ركبته مقرب منها وحط يديه على حنكه تيتلمس فيه ببطء وملمس يديه الحنين خلى لحمها يبورش عليها ويتصير واخا كتحاول دير راسها ناعسه ولكن فروشه. قرب وطبع قبلة على حنكه وقال بشوق عارم توحشتك بزاف بهدوء وانفاسه كتضرب في وجهها. حل عينيك عارفك فايقه بزاف حلت فيه عينيها مزنقه غير حلاتهم ضحك ضحكه خفيفه. يحيى ما غاديش تسلمي على راجلك. غزلان مدت يديها سلام. يحيى ضحك من جديد ومد يده قلب الطنز معاك يحيى وانتي. غزلان ها يحيى هو كون كنتي ناعسه نقولوا نعاس قلبك ولكن انت راك فايقه. غزلان تقعدات نحط لك العشاء. يحيى دور راسو بقى مع غمزه خطيره خلات غزلان ولات باغا غير تفك وتخرج وما تبقاش معاه في بيت واحد. خدت رجلها ببطوفه وناضت يلا ترمي الخطوه شدها من يديها. يحيى
راك باقا مسلمتي عليا وقيله. غزلان لا راه سلمت عليك. يحيى عمك انا وعمك هو غتعنقيه، دورها عنده بخفه وعنقها بالجهد. توحشتك بزاف خبارك. يديه كتهبط السيف على شعرها، خشا فيه نيفو كيشم ريحه زوينه فيه. ريحه شعرك زوينه، ريحه شعرك انتي حكايه ما عنديش لها عنوان. غزلان وفين كغزلان؟ حشمه غرقات فيها، مسكينه ولات كتندم في راسها وتقول كون غير نعست بصح. بقى هكذا كيشوف فيها. يحيى ما غتقولي والو؟ غزلان ما عرفتش اش غنقول. يحيى هز لها راسها بزوج صباع وخلى عينيه كيتيو في مساحة عينيها. دار يديه من ورا عنقها وقربها منه وقال كنت موجد بزاف الكلام نقولوا لك، ولكن غير فتك ومشى كلشي. مبقيت عاقل على حتى شي حرف سوى كلمه واحده وهي كنبغيك. بقاو متقربين من بعضياتهم لدقائق. بعد شويه غير باش يشوف ردة فعلها وطلق منها. غير طلق طارت من قدام ومشات للحمام وسدات عليها وتكات على الباب كتنهش وتبعها. هذيك الساعه كيدق عليها يحيى. غزلان مالك اش واقع؟ واش لاباس؟ لا رد. رجع تكلم. غزلان واش بقى فيك الحال حيت قربت منك ولا شنو؟ خرجي خلينا نهضروا ونوضحوا الامور. غزلان بلاتي انا خارجه. دا شويه الوقت عاد خرجت كتمسح في وجهها بالفوطه. شد لها يحيى من هدا. غزلان مالك؟ غزلان والو. يحيى علاش درتي هاد ردة الفعل؟ واش ما عجبكش الحال حيت قربت منك؟ غزلان سكتات وما كتجاوبش ورجع تكلم. واش ما بغيتيش نعطيو فرصه لهاد الزواج؟ هضري مالك ساكته؟ غزلان ما عرفتش اش غنقول لك. يحيى ساهل، واش باغا تعطي فرصه لزواجنا؟ غزلان ما فهمتش. يحيى زواجنا يولي حقيقي، نساو اللي فات ونساو بلي شي نهار كنت غير لوسك. غزلان يحيى انا خايفه بزاف والله. يحيى مناش خايفه؟ غزلان من كل شيء، من امك ما وافقش عليا وما غاديش تقبل هاد الشيء. يحيى بحب ديري يدي في يدك وخلينا نتغلبوا على كل شيء من دابا. من دابا ربي يهديها شي نهار وتوافق على هاد الزواج. المهم هو انتي واش راضيه نعطيو فرصه لزواجنا؟ غزلان هبطت راسها حشمانه ما قادراش تجاوب. هز لها راسها جوج سبعان من دقنها. جاوبيني يا غزلان. غزلان ابتسمات بحال اللي عطاتو الجواب. هاد الابتسامه وطارت من قدام الكوزينه. بدات كتسخن في العشاء والابتسامه فالته ليها وقلبها كيدق بالجهد. وجدت الطبلة كتسنى فيه. حشمات تمشي تعيط عليه غير شويه ودخل عندها بدل بسيغفات ديال الدار وجلس في الطبلة وابتسم من حيت تتشوف فيه. الولاد تعشاو. غزلان يحيى اجي انتي تعشاي. غزلان انا جايه. تعشات معاه في جو غارق بالحشمه من طرفها، اما هو عادي تياكل ويشكر في طيابها وعاجبو الحال حيت دارت واحد الحاجه اللي هي عزيزه عليه. نهار المجيه ديالو باش تفرحوا كمل وناض خلاها كتحيد في المعان من الطبله وطرفات الكوزينه. عاد خرجت مشات الحمام قادت بيجامتها وغسلت سنانها وعقلها خدام في اللي جاي والخلعه شادها وكتسائل مع نفسها زعما يبغي حقه اليوم من اول ليله. لا ما نظنش، غير حتى الغدا بعدا. حارت بها ما عرفت اش غدير وجهها تصندق. ماشي ساهل تشارك الفراش مع اللي كلوسها واحد النهار. يحيى من البيت. غزلان واش عتباتي تم؟ غزلان هانا جايه بهدوء. هانا جايه. البكيه باغا تخرج ليها قدات مسائلها وخرجت جايه للبيت. يحيى هز راسو فيها كيسحب ليا غتباتي تماك. غزلان متوتر اتنعس هنا. يحيى ضحك بزاوية فمو وعرفها فاش كتفكر. وي الناس حداك الحب. غزلان خرجت عينيها. نعم. يحيى هز يديه بحال شي مجرم حصل. قال كيضحك غير غنعس حداك، اما داكشي اللي كتفكري فيه ما منه والو. بصراحه عجبني التفكير ديالك. غزلان انا نمشي نعس حدا الدراري راه كيفيقوا في الليل. يحيى بهدوء. غزلان دوزي تنعسي. مشات للجهه الاخرى من السرير وتسكات مدوره وجهها عنده ما قدرتش تعطيه بالظهر. دار حتى هو نفس الشيء وربع يديه متكي كيشوف فيها وفي عينيها. غزلان يحيى زعما درنا صحيح ما غاديش ندمو شي نهار.
يحيى ما عرفتش واش اللي كيتزوج كيفكر في هذا السؤال ولا غير نسي. غزلان حالتنا ما مفهوماش. فقت في الصباح غزلان على صوت الدراري كيلعبوا. كان وقت المشى حيت ما نعسوش بكري على وقيت الغدا. خرجات بدلات ليهم وقادات ليهم البيت وخدمات ليهم تلفازة وخلاتهم كيتفرجوا ومشات كتوجد في الفطور بكل حيوية. كتزوق من هنا وتحت من هنا، قادت الطبلة. عاد يحيى فاق غسل ودخل عندها الكوزينة وباسها في خدها. يحيى صباح النور. غزلان صباح الخير. جلست فطر انا نجيب الدراري. يحيى غير خليك هنا غنجيبو معنا. من الكوزينة كتسمع فيهم فرحانين وكيغوتوا بابا حيت ولفوه تيهضر معاهم يوميا. غير فطروا هبط جاب ليهم داكشي اللي قال البارح في الطوموبيل، ما خلى ما جاب ليهم، تهلا فيهم حوايج اللعاب شوكولات. وحتى غيزلان كذلك لبسات جاب ليها لبسات الخروج زوينين ومستورين، بيجامات مكياج روايح شيلان مونطو لي بوط. يحيى بدلي ليهم حوايجهم ووجدي حتى انت راسك. الولد عيط ليا باغي نتغداو معاهم اليوم. خلي قلبك كبير وبغي الناس الخير في هاد الدنيا، سير غير بالنية، دير راسك دلو وتعرف اش وقع البير وتعرف اشنو فرس الغير. رغم الكل اللي دارتو فيها، رغم المعيور والهضره والحشيه اللي كتصبح تقول فيه على الصباح، رغم انها شركت بربي وبغات تعطيها التوكال، الا انها وقفت تهبط عندها كتبقى ام راجلها وجده لولادها. لبساتهم الحوايج اللي جاب ليهم ولبسات هي نفس الجلابه السوداء. كانت مازال واقفه كتقاد فيها حتى كتشوف من وراها في المرايه. غزلان لبسي من داكشي اللي جبت لك. غزلان غير خليني مرتاحه فيها. يحيى ميته على هاد الكحل. حل باب ماريو بدا كيجبد في بلاستيكات اللي جبد منهم تريكو كل مونطي في موطارد وصايشت شويه حيت باقين في فصل الشتاء. شكلها بحال ديك ديال الجلد مفخفخه زوينه في لبسها، ومعها صمطه ديال غوتشي ومونطو في الباج طويل وميني بوت بدومين طالون. يحيى كيفكر هادو مزيانين لبسي هادو. غزلان خرجت عينيها، ولكن يحيى حنا غاديين غير هنا وزيدون خالتي كانت ما كتبغيناش نلبسو هكا من غير جلالب. يحيى ما عرفتش مزوج بك انا ولا خالتك، لبسي. غزلان صافي انا نلبس غير خرج. يحيى مبغاش يزيد يحشمها، خرج حتى لبسات عاد دخل لقاها مهوده التريكو على الصايه ماشي كيف خاصها تلبس نهائيا. هي ماشي ما عرفاش تلبسها ولكن قالت لربما يخاصم عليها ولا شي. قرب منها بهدوء غير حط يديه على خصرها بغى يصوبها ليها ورجفات بين يديه كتحس بها. قاد ليها الصايه من فوق التريكو وهز الصمطه ودارها ليها من الفوق وعاد لبسها المونطو خلاها غير محلول. حيد لي هذاك الشال الكحل وعطاها واحد مناسب مع اللبسه وقاداتو. وبعد كيشوف فيها صفر باعجاب وقال هو تيضحك مزوج غير انا واخد الزين. ضحكات غزلان كتخبي في وجهها بيدها. خرج وخلاها كتكمل، دارت الكحل لعينيها ورشت من الريحه المعتاده ديالها وهي كتشوف الشكل ديالها كيف جات. كاين تغير غير اللبس بدلها ولات كتبان في شكل جات زوينه والحوايج ناسبوها وردوها للسين ديالها حقيقي. كلتو من يوم تجيها شي جلطه. هبطوا لتحت. هي هازه غفران وهو رضا وكتشد ليها في يدها وهي كتخرج فيه عينيه زعما حشومه وتطلق. خلاها حتى تقابل معهم فين جالسين وعاد شد لها في يدها ومزير عليها وحطها قدام الامر الواقع باش ما تفلتش منه. كلتهم اللي قشعت البلان خرجت عينيها كثر ما كانوا خارجين في الحوايج اللي لابسه. بعد ما دخلوا سلموا عليهم ناضت كلتهم كتدور في عينيها وخرجت الكوزينه لقات مرات ولدها كتعمر في اتاي والاخرى كتوجد في دوازو اللي جاب الحاج. قالت بنا الفازه شفتي قله الترابي كيف دايره هابطه هكا قدام شيخه ولويسه مقرطه بحال اللي ما كاين جلالب. ريحان واش شفتي غير هذا ما شفتيش كيف هابط شاد ليها من يديها وباينه خالتي داك الحوايج هو اللي جابهم ليها. قلتو لا الدري بدا يخرج من يدي ويلي حي قال لك البوط والكبوط وهي وجهها غير ديال الجلابه الكحله. ريحان ضحكات باستهزاء
وكملت كلثوم كلامها: ولكن غير بلاتي عليا، لا ما ترجعي تلبسيها رانا ماشي كلثوم. مرات اللوز الاخرى اللي كانت خبرات غزلان على التوكال غير ساكته كتفرج وكتطلب ليهم الهدايه. كلثوم: شفتي الحاج هو كي دارها ليا على قد فمي ومشى جاب الغدا من الفيلاج. ريحان: ما تكون غير هي اللي قالت شي حاجه على داك النهار وحرشاتو. كلثوم: بديتي كتخرج فيها بنتي على هي باش عرفت داك النهار كاع. ريحان: وهداها عليا ما نعرف. كلثوم: ديو الصينيه تاكل فيه السمي ان شاء الله ونتفك منها ونزوج بنتي ولدي لزينب لالات البنات بنت لاله داميه. كلثوم: خاطبت ريحان من جديد. طيري عيطي لي على ولدك. ريحان: واخا. مشات جابتو معاها وجات. كلثوم: وليدي حبيبي اتسخر يلا يرضي عليك عند خالتك داميه قول ليها تصيفط لي زهور اللي هي بنت داميه راه بغيتها ودابا باش نتهلا في ولدي. وفعلا هادشي اللي دار ولد ريحان، مشى يعيط على بنت زهور اللي باقا صغيره يلا عندها 16 عام. دخلت عند كلثوم الكوزينه كتدور في عينيها كتشوف الدار فين تزوج كيف قالت لها امها. ابتسمات من شافت كلثوم مشات سلمت عليها هي والبنات. كلثوم: تبارك الله تبارك الله على زينب زينة البنات، مرحبا بك. شوفي يا بنيتي غتمشي معايا دابا للصالون فين كاين راجلك المستقبلي ان شاء الله باش تشوفيه وتلحلحي عليه شويه كسبيه ليك باش غير يطلق ديك المتعوسه اللي صيفطت الاول روضه وبغات تتبعو هذا ونزوج بنتي ليه وهي اللي حبات خاطرها ديرها لها وتهلا في بنتي. زهور: واخا خالتي صافي كوني هانيه. كلثوم: وحمر ليا وجهي عندك. هزات الصينيه وتبعاتها زهور بالحلوى وريحان باللي بقى. دخلت كلثوم عندهم الصالون بغات تضحك من ودنيها حطت الصينيه وشافت في يحيى. كلثوم: هادي يا وليدي بنت جارتي وصديقتي داميه. يحيى حرك راسو: مشرفين. كلثوم: ويلي على مشرفين، سلم وليدي سلم راه بحال بنتي. دورات غزلان وجهها احمر مزنقه هي من طبعها مغيره بزاف. هزات راسها مع الهزه مد يدو والاخرى غفلات وسلمت عليه من الحنك. خرجت عينيها كتجنن غير راسها وكتخنزر في زهور كنت صابت كون طارت عليها تعضها من داك الحنك اللي ما عطات ليه. ملي كبات كلثوم اتاي هزات زهور البراد ومشات كدور عليهم كتفرق. ملي وصلت قدام يحيى ابتسمات ومدات ليه كاس بلا باقه وكلثوم كتضحك وفرحانه. كلثوم: كيف قلت لك وليدي هذه راه بنت صديقتي صغيره تبارك الله صغيره وزوينه وحادقه ما نعاودش ليك لاش ما جيتيها وما تنساش انت راك وعدتيني. قاطعها الحاج. كلثوم: اجي معايا باغي نهضر معاك. كلثوم: وبلاتي غير نهضر معاه. الحاج: كلثوم راه دويت نوضي يلاه معايا باغيك. ناضت كلثوم كتصوت ما عجبها حال غير مشات هي دارت غزلان خنزلات في يحيى بلا دارات غير مفضوحه. يحيى: كوليني مالك على دوك الشوفات. غزلان دورت راسها بلا ما تجاوب حيت الاخرى باقا جالسه معاهم وكتلبد في عويناتها كتشوف في يحيى اللي ما هاش فيها الراس وهي تقول واش حشمات ولا رمشات. هو كاسو وناضت كتجري: اراني كبليك خود الحلوى دوز كاسك. قالت لي خالتي هاد الشكل عزيز عليك. ويحيى داير لها الخاطر غير حيت باقا صغيره ما بغاش يقمعها. وغزلان كتشوف مهوضه ومفقوسه بزوج بهاد البعلوكه اللي باقا لاصقه في الارض. حطت داك الكاس بزدحها فوق الطبله اصلا ما قرباتوش منه وقصت شي حاجه قال لك اللي خاف نجا. الحاج: كلثوم تجبدي حس زواج للداخل غادي يكون ليا معاك لا مخر وياك ثم وياك. كلثوم دارت يديها في نصها وعلاه بسلاميك هو اللي وعدني. الحاج بتحذير: كلثوم تساقها يشري وهبط الارض قلنا ما تجبديش هي ما تجبديش. كلثوم: انا ما درت والو انا من راسي هو اللي وعدني وانا شفت ليه بنت صاحبتي. الحاج: ايه وعدك ولكن بلاتي شويه ماشي دابا. كلثوم: وعدني من يلاه تزوج متعوسه شحال نتسنى مازال وهي داز دابا راه اكثر من 7 شهور دابا على زواجهم. الحاج: انا هضرت وخال في كلامي يكون ليا معاك كلام اخر. كمل جملته ودخل الصالون خلاها كتدور في عينيها
وكتدعي في غزلان. دخلت هي تبعات ولقاتهم خارجين باش يصليو، وبقاو غير البنات. دارت ضحكه صفرا ومشات لبلاصه. قلتهم: مالك بنتي، ما عندك جلالب تلبسيهم؟ جايه هكا قدام شيخك ما حشمتيش؟ غزلان بهدوء: مستورين، ما جيتش عريانه. كلثوم: وشوفي بلالك، شوفي لالك زهور غير صغيره وبستوره وجلابه والزيف والاحترام. غزلان طلعت وهبطت في زهور: لا، باين الاحترام. قبل يجاوبها دخلوا الرجال، وكذلك الغدا اللي وصل. الكفتة والكوتليت مشويين، باين ماشي في الدار. كلات منهم شويه غزلان غير باش ما تبينش وصافي، وتكبر بشيخه اللي عارض عليهم. اما كلثوم كترحب غير بزهور وتحط في اللحم قدامها. وهذا الشيء اللي لاحظوا يحيى، كيفاش كتصرف مع غزلان وكيفاش كتصرف مع زهور. كمل داك الغدا غير بزز عنده ولا عند غزلان، ومنيساله وناضوا بحالهم. طلعوا لدارهم كيضحك مع الدراري وباغي يتلف وصافي. وغزلان غير مقنشه، ما بقى فيها كاع تصرفات كلثوم قد الغيره اللي وكلها من الداخل. وداك الواد اللي كانت كتهضر عليه دخلت لبيتها ورمت داك الموطو بالجهال على الناموسيه وجلسات كتفيبري غاب وحدها كتفكر، متاكده بلي مخبين عليها شي حاجه. دخل عندها يحيى بعد ما خلى الدراري كيتفرجوا وقرب منها. فين جالسه؟ يحيى: مالك؟ غزلان دورت وجهها: بعد مني، سير عندها، لا جاي عندي. يحيى عقد حواجبه: شنو قلتي؟ ما فهمتش. عند من غنمشي؟ غزلان: عند هاديك اللي كانت كتبحث عليك وبدات كتعوج. زيدك اتاي خد الحلوه، قالت لي خالتي تتعجبك. دور يحيى راسو كيضحك: مغياره. غزلان خرجت عينيها وكتضحك من الفوق: كانت تفقس وانت ضحك ليا مع راسك. يحيى: اش فقس ليا الحب ديالي؟ غزلان: يحيى وكتكرز على سنانها. يحيى باس يدها: صافي لالا غير تنضحك. غزلان بقات غير كتشوف، كيدير تصرفات في شكل عليها، يبوس يدها ويخليها تلبس الرومي ويصبح عليها، وشرى لها التليفون وكيقول لها كلام زوين، وشرى لها المكياج وداها مع الفيلاج. وخا من بعد بقى مفكرها وكيسول فيها ومهتم لصحتها. عاك زكريا بعيد كل البعد على يحيى، تفكير في شكل بلدي. لا جينا نختصرو، عمرو خلاها تلبس الرومي او دير المكياج ولا سولها على حتى اشنو خاصها. اللي عارف هو يخلص ليها مولات الحوايج، لا جات وصافي، ولا يطلب من خواتاتو يديروا لها جلابه. التليفون مبغاش يشريه ليها، وملي كانت حامله قليل فين كان كيمشي معها عند الطبيب. اغلب الاحيان حماها او كلثوم اللي كيديوها. عمرها عقلات اعترف لها بحبه ولا بس يديها بحال هكا. يمكن يحيى بتصرفاته خلاها تتعلق به. عكس زكريا غير ولفات وصافي، حيت كان عند بالها هذاك مصيرها. رجعات من سهوتها على اثر يدي اللي كتمشي وكتجي قدام عينيها. فين سهيتي؟ غزلان ضحكه شريره: في النتفه اللي غندير لك البعلوكه. يحيى كيضحك ويهضر معاه: بعدا انا ماشي معاياك. غزلان: لا لا اكيد لا، انت لا، راه فكرت لك هو الاول. يحيى: ياك باغا تنتفيني انا؟ غزلان دورت راسها بلا. يحيى: وشنو؟ غزلان عطاتو يديها بغرور، بوسها وقل: اسمحي لي. على لا غزلان حيت قلقتك. يحيى عوج فيها راسو وناض، وقف وشدها من رجليها وقلبها، ولا راسها لتحت ورجليها الفوق. اش ندير؟ دوي نبوس لك يديك ياك؟ غزلان: لا لا عافاك، حطني غير حطني، ما تبوسني ما نبوسك، عرب امي متكله ما حطني. يحيى كيتنص: زيدي كملي، نبوس لك يديك ونقول لك سمحي لي لاله غزلان ياك؟ غزلان: لا لا لا، ما قلت والو غير حطني. ما حطها حتى شحفها، وزاد كمل عليها بالهران، خلاها كتنهش وكترجع السفل. مشى يجيب لها تشرب، غير خرج هو وطلقتها بضحكه عاليه حتى تسمعات عنده في الكوزينه، وخلاته ابتسم حتى هو. غزلان شخصيه بسيطه، المشاكل خلاوها تولي منطويه بعد الشيء، ولكن مجرد ما كتلقى راحتها مع شي واحد كتصرف بطبيعتها. دخل عندها هاز في يديه كاس الماء، لقاها فوق الناموسيه وشعرها مزلع وراها. ناضت قبضات من عنده الكاس وشربات، وحطاتو فوق كوافوز، شدها من يدها ودورها وجلسها فوق من رجليه، وبدا كيلعب لها في شعرها. غزلان ولات مزنقه وحشمات بالجهد،
يحيى بهدوء وأنفاسه كتضرب في وجهها. تسافري معايا؟ غزلان: بصح فين؟ هضرت بحماس: في خبارك عمري سافرت ولا شفت المدينة كيف دايرة. ملي كنت صغيرة مشيت مرة وحدة مع بابا عند عمتي. واش زوينة ياك؟ يحيى: زوينة وغتعجبك بزاف. غزلان بدات كتطلق معاه ومبقاتش حشمانة من الجلسة اللي داير ليها. حطات يديها على صدرو: وفين غنمشيو؟ يحيى: هاين فيها فين ما بغيتي انتي. غزلان: بغيت نمشي لمراكش، كنسمع عليها ديما بلي زوينة، ديني ليها عافاك، عيونها بداو كيبريو. بغيت نشوف جامع الفنا والمنارة وكيليز وكاع دوك البلايص اللي مشهورين تماك، وناكل الطنجية. يحيى: وفين تاني؟ غزلان: صافي غير مراكش بركة، هي اللي باغا نشوفها. يحيى: عندك شهر ديال تسافر، قولي فين بغيتي تمشي تاني. غزلان: واش بصح نمشيو الوجدة، سعيدية، إفران. يحيى: جات كلالا، ايوا حبيبة ما نسالش عليها شي بوسة. غزلان تلونات من جديد وبدات كتسمسم: نوض نشوف الدراري لا يديروا شي حاجة. يحيى: غزلان الدراري نحسو. غزلان: نعطيهم نغطيهم، راه البرد هذا يضربهم ولا شي حاجة. يحيى بهدوء: غطيتهم. غزلان: دقان سمعتي الدقان ياك؟ امشي نشوف شكون. يحيى: غزلان صافي عطاتو حنكة: يلا هنينا. يحيى هز حاجبو: كضحك عليا ولا شنو؟ غزلان: لا ياك نسلي لبسي. كل ما التليفون ديال غزلان صونا وقاطعو كان غيدير كسر، حيت حس براسو ما قادرش يصبر عليها مازال. كتجمع في الحوايج حيت قال لها يمشي غدا في الصباح. خرج هو ودا مع الدراري، بقات غير بوحدها. عاودت عيطت لختها عبير باش تاخد راحتها معاها في الهضره اكثر. دير التليفون هوت بارلور وكتضوي ودير في لي فاليز وكتهضر عبير: كملي حبيبه. غزلان: صافي كيف قلت لك، علاقتنا تحسنات وقال لي بلي كيبغيني. عبير: وانت يا غزلان؟ انا مالي. عبير: واش كتبغيه؟ غزلان: اش غنقول لك، ما عرفتش، كان غير عليه كيعجبني الحال ملي كيبقى غير معايا ولا ملي كيدير لي الخاطر وكيتهلا فيا، كنفرح ملي كنشوفو قلبي كيضرب بالجهد. عابر: ونوضي بنتي على سلامتك، راح تحصي على زنافرك. غزلان عضت على شفايفها: بصح. عابر: واش نتي حمقى؟ كيفاش بصح؟ راه هاد الاحاسيس كلها كتعني غير الحب. غزلان: صافي هي كنبغيه. عابر: دابا ملي نعترف ليك راه زواجكم ولا حقيقي ياك؟ غزلان: شويه. عابر: كيفاش شويه؟ غزلان: باقي ما قدرنا نشركو فراش واحد. عابر: وعلاش؟ غزلان: باقي كيتخيليا شي حوايج باللي هذا غير لوسي وكنحشم منه ما قديتش. عابر: والحمقى راه راجلك حلالك، قال لك الحشمه، تي راه كاين اللي مشات مع لوسها في الحرام وراجلها حي وما قالتش هذا الشيء، وانت اللي راجلك حلالك ما مقابلاني لوسي ونساي الماضي حبيبه، دابا راك كتعيشي الحاضر، ويحيى راه راجلك وحلال عليك، ما عندك مناش تخافي، وزكريا الله يرحمه. غزلان غير مجرد التفكير فيها قلبها كيبغي يوقف: لا ما نقدرش، ويلي لا. عابر انفجرت بالضحك: هبيله انتي، وخليتها يطيروا لك شي وحده من يديك. غزلان مع نطقتها طاحت ليها زهور في البال، وتصرفاتها زعما يديرها لا ما يقدش يفسد عليها. عابر: لا ما كانش غيفسد عليك، غيتزوجها بالعلالي الخيل تشالي وانتي شدي في الحشمه عندك. غزلان: ما يقدش يحيى يتزوج عليا، كيبغيني، لا تزوج ما نقدرش نوصف لك اش ممكن ندير. عابر: خدمي مخك وكوني انانيه، صافي راه راجلك الاول مات وانتي بديتي حياه جديده، استغليها وكملي حياتك ونساي داك الماضي. صافي واخا حبيبه. غزلان: صافي واخا نحاول. عابر: ما تحاوليش واه نفدي. غزلان: واخا. خدات كلام عبير على محمل الجد وبغات تعطي فرصة أخرى لزواجها بيحيى. نسى الماضي ونبدا حياة جديدة ونكون أنانية ونفكر غير في سعادتي، حيت يكفي ما فكرت للناس وعطيتهم قيمة أكثر من اللي يستاهلوا في حياتي. جا نهار جديد، في صباح بكري غير فقنا
بلا فطور لا والو شدينا الطريق لمراكش، ماشي بزاف الوقت وكنا فيه، غير دخلنا قلبنا على قهوة فين نفطرو وفطرنا، وقلبنا على اوتيل مناسب حجزنا فيه، ورجعنا خرجنا دوزنا النهار كامل في الزنقة في شوارع ديال المدينة الحمراء المختلطة بالعنصر الأوروبي. دوزنا الصباح في المنارة وتغدينا فيها، والعشية في جامع ديال فنا بقينا سهرانين فيه حتى تعشينا، وعياو الدراري عاد رجعنا للوطيل هازينهم لاحسين. وقفة قدام المرايا بشميج دونوي بيج مائل ذهبي، أول مرة كنجرأ وكنلبس لباس مثير بحال هذا. خديتو غير اليوم بلا ما ينتبه ليا يحيى، جا زوين معاه في صالتي. واقفة كنفكر واش نخرج ونعطي فرصة لزواجنا ولا نخلي بلاتي، يمكن ما كاينش بحال هاد المناسبة. لا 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 ما يمكنش نخرج هكذا معري بزاف، ولكن هذا راجلي حلالي ما عندي لاش نحشم. كتمشي حتى للباب باغا تخرج من الحمام وكتراجع تاني، هزت البينوار ديال السوميج ولبساتو عليه طويل شويه فايت ركبه وخرجات. اما يحيى كان تيتفرج في الكره كونسونطري معاها، الهزه لا يهز عينو بانت ليه قدامه، الشعر مطلوق كحل والوجه صافي في غير كحل في العينين وكلوز خفيف، فمها كتبان مثيره والشميج ملبوس عليها. لحظات نظرته ليها خلاتها كترتابك وكترجع في شعرها من ورا ودنيها، كتغطي صدرها مع السميج من الثوب ديال الستان كيتزلق. يحيى صفر باعجاب ونض عندها، هز ليها راسها اللي كانت حاضره وغمزها. اش هادشي غزلان؟ والو اش من شي؟ يحيى شد من يدها ودورها وكيعبر على الاعجاب ديالو بشكلها المثير وطلتها المتميزه. جيتي زوينه بزاف غزلان، بصح جيت زوينه. يحيى شعرك غيسطيني شي نهار، اجي واش انتي صبغه بالكحل؟ غزلان لا لا هو هكاك. يحيى خليه ديما هكا وعمرك تعريه لشي حد من غيري ولا تبدلي ليه اللون. غزلان صافي واخا، دار يديه في خصرها وجبعهم من اللور وهبط راسو عندها شويه حس طويل عليها وقال بهمس في وجهها مستعده. غمضات عليه غزلان عينيها وحركت راسها بالموافقه. عندها غير 19 عام، بالنسبه لي باقا صغيره، باقا تلعب وتفرح براسها ودير اللي تبغي. وهنا كتجي المقارنه اخرى الغزلان ما بين يحيى وزكريا. زكريا كيف قالت كان بلدي، يعني علاقته معها اكيد غتكون بلدي عكس يحيى. يمكن اول مره غزلان غتفهم وغادي تعرف شنو معنى الحب. داز السفر زوين، مشاو فيه الوجده والسعيدية وإفران وختموها بمراكش من جديد. صلى فيها وفششها، دارها من أولوياته، كيخليها طير بين يديه وعيشها الحب بكل أصوله. اللي بغاتها كيشريها لها، وهذا لا يعني أنهم ناسين ولادهم. تبدلات غزلان وبان فيها تغير ديال الجو، غلطت شوية. اليوم راجعين لدارهم، تقدت غزلان كضوات لمها ويحيى كذلك لعائلته. طلعوا للدار فرحانين. يحيى غير طلع معها البارز وهبط عند الام ديالو يشوفها، لقاها فقعانه وما عجبها حال حيت سافر غير مع مراتو ونساها، وخا كان كيعيط وكيسول فيها يوميا. يحيى وصافي الوالده حقك عليا، اعطيني غير سمانه نقاد فيها شي خدمه وديك فين ما بغيتي. قلتهم شوفها وليدي نقول لك ان شاء الله ما نسافر حتى نسافر مع مراتك الجديده ومشيو كاملين ندوزو داك الحرام واش كيقولوا ليه شهر العسل. يحيى بقى غير ساكت. امر الزواج اللي وعد به الام ديالو نساه ومشى من بالو بمره، ودابا فكراتو فيه ولاحظ الغيره ديال غزلان قبيحه، مستحيل توافق على انه يتزوج عليها، هو بنفسه ما باغيش يتزوج. بالنسبه ليه مره وحده هي اللي في قلبه، هي غزلان. قلتهم اش قلت يا وليدي نشوفها ليك؟ يحيى نعم الوالده شنو قلتي؟ ما سمعتكش. قلت لك نمشي نخطب لك بنت داميه صاحبتي. عجباتك ياك؟ عجباتك، هي اللي كانت عندنا داك النهار. يحيى ديري اللي عجبك وناض. يحيى غزلان غير كتبغي تمرضي راسك بهاد الافكار، خليك واقعيه شويه، حنا كنعيشوا الواقع ماشي الخيال. غزلان كل من خوفي لا نتعلق بك ونتفرق، ما غاديش نقدر نتحمل. قرب منها ودار يديه تحت راسها،
اش هاد الافكار تيطيحوا عليك؟ غير قولي ليا قبل كاع ما تصلح علاقتنا، قلت لك بلي ديما غنبقى معاك وما كاينش لي تخسر لك خاطرك. واخا حركات راسها وبقات في وضعيتها حتى نحسات، خلات يحيى من وراها كيفكر ما عرفش هاد الخوف عندها مناش. ايه السيحية كله من امك. وغيزلان خايفة غير لا الحقد يزيد يعمي عينيها اكثر وتأذي واحد من ولادها ولا هي. اما انت راك ولدها ومستحيل تأذيك، وهي دير في هاد الشي كله على قبلك. يحيى اصلا طلع للدار من غير نفس، كاين الدم في راسو. اجده هي وعدها بشي زواج نهار الاول. دخل البيت لقى غيزلان كترجح في الحوايج، ما هضرش معاها. نيشان تلحفق النوسية على كرشو، غاطس في راسو بين المخاد، كيفكر شي حل لهاد الروينة اللي هو فيها. غيزلان يحيى مالك واش كضرك شي حاجة؟ تقلب على ظهرو. اجي عندي. ناضت عنده بلا عكز عليها، تسكات حداه حطت يد على جبهته. واش ضرك شي حاجة؟ يحيى دور راسو بلا. غيزلان واشنو مالك؟ شفتك ماشي تلهيه. يحيى الانسان ملي كيوعد اش خاص يدير. غيزلان بعفوية كيوفي حيت الراجل هو الكلمة. يحيى واخا هاد الوعد هذا يقدر يأذي ناس اخرين. غيزلان ما عرفتش على حساب. يحيى علاش كتسول فيا مالك؟ يحيى والو غير سولتك. ناضت غيزلان كتكمل شغلها بعد ما نعس يحيى وهي بالها مشغول بهذا الوعد، بغات تعرف اشنو هو، وقالت يمكن باللي عنده علاقة بداك الوعد اللي كانت كتهضر عليه كلتهم داك النهار. جا نهار جديد، يحيى هبط للمدينة مع الصباح عنده الخدمة، وغيزلان فقت على خاطرها فطرات بنشاط وجمعات دارها حتى سمعت الدقان. مشات حلات لقاتها عدوسة لابسة ومقادة والذهوبات وداك الشي. قلتهم شتك باقا ما لبستي؟ غيزلان لبسها خالتي شنلبس؟ قلتو علاه ما في خبارك والو؟ غيزلان لا اش بغا يكون في خباري؟ قلتهم اليوم زعما خطبت راجلك، ما غاداش تمشي تحضري وتشوفي زينة البنات اللي اختاريت ليه؟ غيزلان كضحكي عليا ولا شنو؟ اش من خطبه؟ قلتهم ايوا هي ما في خبارك والو. ايوا لا ماشي مشكل نقولها لك، على الله ديري نفسو تمشي لدار بوك. ولدي حبيبي سيدي يحيى يحفظو لي يا ربي، وعدني مين كان يلاه يتزوج بك نختار ليه شي عزبه ما يكون عندها لا تابع لا متبوع يتزوجها. واليوم غادا نخطب ليه بنت صديقتي لاله زينة البنات زهور. قالتها وهبطات مع الدروج كتزغرت وكتضحك فرحانه حيت قالتها لغيزلان اللي خلاتها شاده من وراها. الباب بقى مصدومه من هذا الكلام اللي قالت. دخلت الباب بالجهد ومشات هزت التليفون كتصوني ليه وتعاود ولا من مجيب، هو اللي كان طافي حيت خدام. شيرات بالتليفون. جاوب يحيى جاوب. وقفات السياره ديال يحيى قدام الدار مع باه. تكلم الحاج بعد ما وقف. هانسا كيف قلت لك تمشي معها ودير لها غير خاطرها، ومن بعد قول ليها بلي ما عجباتكش وعطاها شي مواصفات ديال شي بنت ما كايناش هنا. وملي غدا تقلب لك ديك الساعه يكون خرج الباسبور لغيزلان ولولادك، وديك الساعه جيها الصراحه وخذ مراتك وسير من هنا. ديك اصلا قلتي بلي خدمتك كامله تماك وكاين صالير كفيكم. ايوا صافي من هاني تضمن مستقبل ولادك. يحيى زعما تنجح هاد الخطه؟ الحاج يا ودي على ضمانتك نجح، غير خلي بالك من غيزلان لا تعرف وصافي. يحيى لا ما غاديش تعرف. الحاج يلا نخليك دابا. تخلي يحيى للدار كيصفر ويلعب بالسوارت، ما بغيش يبين لغيزلان اش واقع كاع. بقى في الكوزينه بس في خدها. حبيبه مال التليفون طافي صونيتي عليا كنت خدام من عاود عيطت لك لقيتو طافي. غيزلان بهدوء ولا ردات فعل ودايره للجهه الاخرى طاح تهرس. يحيى كيضحك معها باقي فيه ما يتصلح ولا نشري واحد اخر. غيزلان لا رد كتوتشد في العشاء. يحيى انا نمشي ندوش، داز اليوم نهار صعيب، خدي التليفون ديالي ديري فيه الكارطه ديالك راه باقي جديد، غدا وناخذ لك واحد اخر. هو خرج ظهرت راسها كتبكي. لا ما يمكنش يحيى يديرها ويتزوج عليا، لا ما يمكنش. دوش ورجع عندها الكوزينه لابس سيغفات. يحيى حبيبه انا غنمشي نشوف الوالده اش باغا ونجي. خرج يحيى
وغزلان رجعت لبكاها. غزلان سير عندها، سير تقول لي كيف جات العروسه كتعوج فيها وكتبكي. قالت لك جايه ديني معاها نخطب لراجلي، الله ياخد فيك الحق. مشات عشات ولادها وهي ما داش ليها، خلاتهم البيت ودخلت حداهم ونعسات باغي عقلها يرتاح باش تقدر تخمم على جدير. اما عند يحيى كلتهم كيف قلت لك وليدي، الخطبه راه درت معاهم من هنا اليومين ونمشيو باش نشوفوها وتزيد تعرف عليها، ولا عجباتك نخطبها لولدي رسمي. يحيى واخا الوالده ما يكون غير خاطرك، ولكن راه لا ما عجباتنيش ما ديري والو. قلتهم صافي الحبيب ديالي. دازت يومين على غزلان فوق الشوك، دبرت على المرا ديال مرات لوسا نبيله، هضرت معاها وعرفت منها بلي اليوم يمشيو يخطبوا ليحيى. ظنها خاب وخاب في يحيى فوق الحد. كل الاحلام والطموحات اللي بنات في ساعات قليله تهدموا، ما واجهاتوش حيت ما غاديش تقدر تسمع ديك الكلمه ديال من حقي ولا ما عجبكش الحال الباب. كانت كتظن يحيى مختلف على الرجاله اللي عرفات على زكريا وباها، ولكن صدمات به. الصدمه ديالها به كانت اكثر، فاقت من غير نفس كيف كتفيق هاد الايام اللي فاتت من نهار عرفت موضوع الزواج. يحيى ما باتش في الدار كيف قال، عنده خدمه في مدينه، ولكن غزلان عند بالها مشات قدا لوازم الخطبه. جمعت الدار وهي كتشوف كل ركن منها كيف فرشاتو وقاداتو، واليوم وحده اخرى غتستمتع به. شدت من راسها رافضه تخلي هاد الفكره ديال الزواج. غزلان لا مستحيل نسمح واحده اخرى تدخل الدار اللي عطاتني السعاده، مستحيل نخليها، مستحيل. دوزت داك الصباح غير في التخمام حتى وقت العصر عاد دخل يحيى باينه فيه العيا، وبانت ليها جالسه في السيجور مخدمه تلفازه. قرب منها وسلم عليها كيف ديما. فين ساهيه؟ ها التلفازه، هي التلفازه راه هي اللي كتفرج فيك وقيله. غزلان لا والو غير عيانه شويه. يحيى مالك يا حبيبه شنو ضرك؟ غزلان غير العاده الشهريه. يحيى واش فيك الوجع نمشي نجيب لك الدواء؟ غزلان غمضت عينيها، بان عاد دموع يهبطوا. ما تنكرش باللي شافت الخوف في عينيها ليها والحب والاهتمام، ولكن غير تفكرت باللي حتى مرته جديده غيعطيها نفس الشيء. بدات كتبكي بهستيريا وكتشهق، خلاتهم مخلو عليها اكثر. غزلان مالك؟ هدايا غزلان مالك تهدني؟ والو. غزلان غابت على الوجود وكتخيل غير واحده اخرى شاد فيها وكيهتم ليها وكيقول لها كلام زوين بحال اللي كيقولوا ليها، ولا مشارك معها الفراش. جاتها هي السيريا من البكا، ويحيى خايف عليها كيشد لها في يديها باش تهدى وما تقمش وجهها. ما لقى غير يخشيها في حضنه وكيطبطب عليها وبالو بزاف د الاسئله. عيا يخمم السبب شنو، وفي الاخر قال لي يمكن العاده الشهريه. خفات وما خفات غزلان في حضنه كتقنع راسها باللي اليوم اخر نهار اتمتع بهذا الحضن. هزت راسها فيه وقالت دي عافاك الولاد عند ماما ما قداش نقابلهم مريضه. يحيى حرك راسو وناض وداهم عند ام غزلان ورجع للدار لقاها باقا في بلاصتها. مشى للصاك اللي كان مدي معاه المدينه حلو وجبد منه بواطه مخمليه في لون احمر، وقرب من غزلان وشد في يدها وركب ليها الخاتم ديال الزواج متكون من زوج ديال القطع ديال الذهب زوين في الشكل ديالو. كيركب ليها فيه وهي دايره ضحكه استهزاء كتقول مع راسها باللي ملي مشى اليوم ياخد خواتم الخطوبه عاد تفكرها. يحيى ركبهم ليها وبس يدها بالصحه واخا جاو معطلين. لا هرب ما عند غزلان غير شارده. دوش يحيى وخرج مبدل عليه، لقاها ناعسه او بالاحرى دايره براسها ناعسه باش ما يقولش ليها شي كذبه يخليها تنهار قدامه وتدمر الخطه ديالها. غير خرج ناضت كتجري بالزربه كتجمع في الحوايج ديالها ولولادها وحتى حوايجو غير مهمين، الوراق واي حاجه مهمه كتجمع كتقفقف، وكل مره كتطلب من الشرجم بانوا لها يخرجوا. وهزت التليفون دوزت النمره الاخرى اللي هضرت معها وقالت فينك قربتي؟ صافي انا في الدوره 10 دقائق وانا قدامك. لا ما تجيش حتى للدار مخلين شي حد فيها يشوفنا، بقي حدا السبيطار انا نخرج عندك صافي. واخا. قطعت معها وهبطات لتحت، هزت واحد جوج بادات كبار ديال 10 يطرو ليسانس وطلعتهم
الفوق، وبدات كتكب على الفراش والماريو وكل شيء وكتبكي. اسمح لي، خليتي لي حتى حل، انا مستحيل نقبل مرة اخرى تزوج بيك ولا تشارك معانا الدار اللي لقيت فيها سعادتي وفرحتي. هزت الفاليزه ديالو اللي فيها الوراق وداكشي اللي جمعات، وحلات الشرجم اللي كيطل في الدار ديال حماها لداخل ورماتها منه. وهبطات الاخرين كانوا غير زوج لتحت الكراج، لبسات سبرديله وشعلات البريكه بلا ما تزيد تخمم ورماتها، وهبطات كتجري. مع كان الليل والعربيه كلشي سد عليه، هزت دوك البالز وتخبات بين الحقول وشدات الطريق عند ختها عبير اللي ما في بالها والو من العافيه، في بالها غير راجل ختها غيتزوج عليها وبغات تعاونها تبعد، ومن بعد طلق منه. تحل الباب من الجهه الاخرى وركبات غزلان كترعد كامله. عبير، يلا يلا سربي سربي نمشيو ناخدو الولاد ونمشيو من هنا. شافت حالتها وهذه ختها حافظاها اكيد دار شي حاجه، يلا تسولها حتى كتسمع الغوات والناس كتجري تغوت. عابر، اش درتي؟ هضري، اشنو درتي؟ غزلان، والو سربي خلينا نمشيو منها، يلا نهزو الولاد ونمشيو. مبقات عابر فاهمه والو، دي مرات يلا تقلب الدوره جهه تضرمها حتى بانوا ليها جدارميه جايين. شدات فيها غزلان بخوف قالت سربي يلا نمشيو دغيا راه غيشدوني. عابر، اشنو درتي يا غزلان؟ غزلان، ماشي وقت الهضره دابا، دوزي دغيا ناخدو الدراري ونمشيو من هنا. عابر، ما عندناش الوقت، ولا دزنا من ورا الدراري نقدروا نلقاو جوندار تما. صافي يلا نمشيو لديريكت الكازا ومن بعد نشوفوا قصه الدراري. دخلت عليهم ريحان اللي كانت بقات في الدار مع حيت عندها التربيه، فمها ابيض وكلها كترعد. قالت بصوت مخلوع، العافيه شاعله في الدار. غزلان، مجرد ما لدقت غزلان قفز من بلاصتو من الاول وهو جالس على الشوك، ما عجبها حتى حاجه غير ديال الخاطر وصافي. يحيى، اش وقع لغزلان؟ هضري، اش وقع؟ ريحان استطاعت ريقها وهضرات. غزلان هي اللي شعلت العافيه في الدار وهربات. كلثوم خبطت في جنابها، ويلي على بنت الحرام، ويلي جدارت المسخوطه. يحيى طار واخا قال داك الكلام لكن ما صدقش، خايف عليها لا تكون لداخل في الدار. لقى الجندارم ورجال الاطفاء يلا وصلوا وكيطفيو في العافيه اللي الحمد لله شدات في الدار الفوق وما وصلتش حتى للكراج اللي هبطت ليه غزلان البوطه د الفران. وقبل تخرج هبطت حتى للمكانه ديال الضو. قرب جدارمي من يحيى وقال الحريق كان مقصود. هبط مكان الضو والبوطه ديال الغاز لتحت. يحيى قال بخوف مراسي كانت الفوق بغا يطلع وحبسوا الدراكي، ما كاين والو اسيدي الفوق والو. حل باب دارهم قال لربما تكون تماك. اول حاجه انتبه لها هي الفاليزه اللي مليوحه في المرح، ومشى هزها ودخلها لداخل قلبها، لقى الورق ديالو وداك الشيء اللي مهم. غمض عيني وقال كارد على شفايفو غزلان. خرج لبرا، هز السياره ديال باه ومشى نيشان لدار الوالدين غزلان. دق فتحات ليه الام، رحبت بيه وقالت كون غير جات معاك غزلان نشوفها توحشتها. عرف بلي ما كايناش، عاد حنكم من داخل معصب وزفر بنفس عميق وقال جيب لي الولد خاص نديهم. جابتهم ليه، هزهم وخرج بحاله. كلتهم كتويل الاول حاجه مصدوم، تقدم الدار كي جيتهم وقال الحادثه كانت مقصودها الشريف، تشكو في شي حد؟ نقزت كلتهم وقالت بغيض وحقد هي سيدي هي غزلان البركاوي هي اللي شعلت العافيه وهربات، ومرات ولدي كانت هنا شاهده. عطاهم النعت في الدار ديال والدين غزلان ومشاو ليها كيدقوا من جديد. فتحت ليهم امها بها ما كاينش مع تاجر مسافر معك الجندار لا. تخلعات ام غزلان وقالت ما كاين باس وليدي. غزلان هنا الام لا وليدي ما كايناش راه في دار رجلها. غزلان البركاوي متهمه باشعال حريق بمنزل الحاج الزين، خاص ندخلو ونفتشوا بنفسنا. الشريفه خلاو الام مصدومه ودخلوا كيقلبوا عليها ما لقاو والو. لا شفتي بنتك ولا هضرتي معاها قولي لها تسلم راسها قبل ما تزاد عليها العقوبه. لا تظلموا لي غزلان معذوره ماشي قليل اللي داز عليها. صات نفس بعصبيه وقال ملي تفتح الخط بهدوء غزلان رجعي. ردات وهي كتبكي
ما نقدرش امك بلغت بيا ولا رجعت غندخل الحبس. يحيى ملي خايفه علاش شعلتي العافيه في الدار؟ غزلان كلشي منك انت اللي كنتي غتزوج عليا. رد بغضب، الهضره ماشي دابا، رجعي عند ولادك. غزلان لا رجعت نشد، لا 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 ما نقدرش. ونهارت باكيه، اخر مره نقولها. غزلان رجعي لولادك. تقطع الخط بسبب غزلان اللي فقدت الوعي، بسبب البكا والارهاق. تنهد، ما خليتي ليا حتى حل اخر، انتي اللي بغيتي هذا الشيء. هز التليفون وعيط من جديد لواحد الشخص، قال ليه اللي قال وقطع. كيشوف الولاد كيلعبوا قدامه في الوطيل اللي جا ليه البارح من ورا الحادثه في الفيلاج. بقى معاهم حتى نعسو ونض خرج، مشى لدارهم. دخل لقى الجو ديال الحزن مخيم عليهم، كل شي ساكت غير العيالات والرجاله خارجين. مشى نيشان البيت اللي فيه الصاك اللي حط البارح، هزو مشى عند مو، بس على راسه وقال شاد الطريقه مهمتي ومحال نرجع. نطلب منك وعلى وجه حفادك نازلي على الدعوه. خفق قلب كلثوم على اثر كلامه اللي دخل كيف الرصاصه لقلبها. كيفاش عمرك ترجع؟ واش بعقلك يا ولدي؟ ولا حبيت تشوفك ولا توحشتك؟ شنو ندير؟ يحيى نقاد الوراق وتخرج لك الاقامه ونصيفط لك تبقاي تجي عندي. ديري لي خاطري هما بتنازلي على الدعوه. تكلم الحاج اللي عاد كان داخل، اعتبر الدعوه نازلت عليها. الدار اللي تحرقت ماشي سببها غزلان ولا سببها انت او انا، السبب ديالنا جميع. امك ما قبلت هجاله ليك مرا، وانا بغيت نستر مرات خوك ويكبروا حفايدي قدام عينيا. وفكرت للسرة وما فكرت في قلب ديك البنت، وانت اللي خبيتي عليا داك الزواج الملعون. وهي اللي غلطات ولمات في قلبها ولمتها ولدي في قلبها. داكشي اللي لماتو تحرق البارح تا ولا رماد. يلا طريق سلامة عليك كلثوم، طريق سلامة وغرادك اعتبره مقدي الله يعاونك. هز داك الصاك وخرج، هز عينو اخر مرة في الدار اللي جمعاتهم. ايام قليلة ولكن خلات ذكريات كبيرة في قلبهم بزوج. حليت عينيا لقيت راسي في السبيطار. حاجة وحيدة اللي عقل عليها اني كنت كنهضر مع يحيى، من وراها ما بقيت عاقل على والو. بغيت نوض، بانت ليا البرد السيروم في يدي، وركت على ديك البطونه اللي كتكون حدا راس المريض. بعد مده قليله دخلت الممرضه ومعها اختي عابر. غزلان عابر اش واقع؟ علاش انا هنا؟ عابر فقدتي الوعي. غزلان بغيت نمشي، بغيت نخرج من هنا، بغيت نمشي عند ولادي. تكلمات الممرضه، الحاله ديالك الصحيه ما كتسمحش ليك تخرجي اليوم على الاقل حتى الغدا. خرجت هي وشافت بعابر توسل. عافاك، بغيت ولادي، بغيت غير نمشي نشوفهم الله يخليك. عابر غزلان غدا ونمشي، وراك عيانه. قطعتها قبل ما تكمل. بغيت نمشي هي نمشي ولا اقسم بالله ندير شي حاجه في راسي ونتفك، عييت والله. عابر ايه سيري باش نيتي يقرقبوا عليك صحاب الوقت. غزلان ما كيهمني والو، انا غير ولادي نشوفهم، واللي بغى يوقع يوقع. عابر وغزلان قطعتها غزلان، غنخرج هي غنخرج اليوم وغادي نمشي عند ولادي. صافي صافي انا بخير. نهدات عابر ما بيدها حيلة، مشات جابت ليها ورقة الخروج ووقفت معاها حتى خرجات وشدوا الطريق راجعين للفيلاج. وقلب غزلان ما مهنيهاش. نزلت من السيارة بتوتر، هزت راسها في الدار، بانت ليها ولات كحلة. عاد الندم بدا كيسرى معاها، فيها الغيرة كانت عامية لها عينيها. غمضت عينيها وقالت يا ربي تسمح لي. دقات في الباب الكبير ديال دار حماها، حالتها حالة وكلها خايفة حيت عند بالها غتدخل الحبس. المهم عندها غير تشوف غير ولادها وبيكونوا بخير، واللي بغات تطرا يطرا، شحال قدها تبقى خايفة. فتحت نبيلة الباب وتصدمت من لقاتها قدامها. غزلان يلا تهضر، بانت ليها كلثوم جايه. هادي انتي اش جايه ديري هنا؟ قالت لك غير داري تحرقيها حتى هي. غزلان خرجت كلمه بزز حاسه بنفسها ثقيل. بغيت ولادي، فين ولادي؟ كلثوم ولادك عاد فكرتيهم ملي كنتي كتشعلي فيها النار في الدار؟ ما كنتيش بفكرهم؟ ولا من زدتي مع الطريق فين كانوا ديك الساعه ولادك؟ غزلان بدات كتبكي وكتشهق. العار خالتي العار، حني فيا، قولي لي فين ولادي؟ فين داهم يحيى؟ كلثوم عارك شدي عندك ولادك، ما عندي بهم عهد،
وما كاينينش عندي. بغات تسد الباب ولكن حبساتو غزلان وطرمات على يدها كتبوس فيها، باغا غير ولادها والو تعرف تبوس رجلين امهم وتشوف ولادها وتاخدهم في حضنها. غزلان مسامحة خالتي، عار زكريا في القبر لما وريني فين ولادي. سمع البكا والغوات، خرج كيشوف شكون لقاها. غزلان حالتها حالة كتبكي العدو ماشي تشفيه. الحاج زين: غزلان بنتي مالك؟ غزلان تلفتات ليه جوج دموع من العين حتى يتلاقاو في الدقن، وجهها ولا احمر وزيد عليها مريضة. وعبير شادة فيها للطيح: عمي حفاك، عمي قول لي فين ولادي؟ الحاج: على هما ماشي معاك؟ دورت راسها: بلا، كانوا عند امي وقالت لي بلي داهم يحيى من عندها. الحاج شاف كلثوم وتهي كذلك بدلاتهم في النظارات بحال اللي عرفوا الولاد فين غادي يكونوا. اختي غزلان، اختي غزلان، ولادك داهم يحيى ومشى للخارج. الارض دارت بيا وكنسمع هاد الجمله من لوسي، حسيت بقلبي وقف وداتي تنملات عليا واطرافي بردوا عليا، والدمعه اللي كانت هابطه تحبسات. طحت في بلاصتي كنشوف نقطه وحده، الخيال ديال عبير وشيخي كيبان ليا بلي كيهضروا معايا، ولكن انا ما قادرش نهضر ولا نفرز الهضر ديالهم. واش راهم تيقولوا؟ حاجه وحده اللي كنسمع وكتعاود في بالي هي الجمله اللي تقالت دابا شويه: اختي غزلان، اختي غزلان، ولادك داهم يحيى ومشى للخارج. هنايا النهايه ديال الجزء الثاني، كنتمنى تكون عجباتكم. نتلاقاو مع الجزء الثالث ان شاء الله، وما تنساوش ديروا لايك وتقولوا لي الراي ديالكم في القصه.